حمادي، مرحبا بك. الله يبارك فيك. كنعرفوك كلاعب دولي وشفناك مع الرابطه، un bon gaucher متبع ال hand. donc عندنا دابا واحد Coupe d'Afrique، واحد ديال ال foot وواحد ديال ال hand. المهم ال hand هو راه كاين. وفي الحقيقة بحال اللي كيعرف كل شيء بان كره القدم هي اللي كي كتكون المناسبة ديال كره القدم، كاع المناسبات الاخرين، حيت المناسبة ديال كتطغى على الساحة الرياضيه، وهي la plus populaire، هي الشعبيه، هي اللي كيتبعها كاع الناس اللي في الدولة او لا خارج الدوله، الناس مقيمين على برا. ولهذا فان في الوقت اللي كاين بطوله افريقيا ديال كره القدم، كاين en même temps بطولة افريقيا ديال كرة اليد اللي كتقام الان في مصر، والفريق ديال الفريق المغربي الان هو داز للدور الثاني. واليوم ولو ان تقدر تكون هذه كاين décalage ما بين l'enregistrement ولا، ولكن اليوم مع 12 المغرب غادي يلعب les quarts de finale ضد ال Cap-Vert، لان تاهل المرتبة الثانية في le groupe ديالو هو والجزائر. واليوم عنده مقابله ربع النهائي ضد ال Cap-Vert. كنتمناو ليه حظ ان شاء الله جيد، ولو ان انا متخوف كثير من الفريق ديال Cap-Vert، لان ال Cap-Vert بحال اللي كتشوفوا في كره القدم راه عندهم واحد النهضة رياضية كبيرة في ال Cap-Vert، اي انهم من غير كره القدم جميع الرياضات هناك سياسة دولة للنهوض بالقطاع الرياضي في ال Cap-Vert. واليوم انا خايف شوية على الفريق ديالنا من ال Cap-Vert. يعني كاينين des éléments، مثلا les éléments اللي كاينين. وهي في الحقيقة pour les éléments marocains عندي بعض الاستفسارات، لان بحال اللي كتعرفوا في كره القدم كاين la prospection à l'étranger. اش عندنا هذا الوقت الحالي في الجامعة الملكية المغربية لكرة اليد وناس اللي مكلفين ب la prospection ديال المغاربة المقيمين في الخارج؟ ما كنظنش. انا قريب من الناس ديال الجامعة وكنشوف بان ما عندناش، ماشي بحال كره القدم، كنعرفوا بان كاين بحال السي خرجه والسي بن عطية واللي كيعطيو بعض اللاعبين للفريق الوطني. وحتى من الناحية ديال la télévision والمتابعة ديال اللاعبين ديالنا في الخارج، كره القدم كيبان لنا اللعاب لا في البطولة الانجليزية ولا في الايطاليه. par contre في كره اليد ما نقدروش نشوفوهم، اي خاص ناس اللي يكونوا متخصصين في هذه المسالة اللي يقدروا يعطيونا لاعبين اللي كاينين في الخارج، لان بحال اللي كنشوف الفريق ما تجمع الا هذه 3 اسابيع، وتيبان لي بان 3 اسابيع غير كافيه باش توجد فريق وطني اللي غادي يلعب النصف النهائي او النهائي ديال بطوله افريقيا. احمدي الاخرى، يعني عندنا مدرب مصري. كنشوف حتى المجيء ديال المدرب المصري، انا عرفت عنده كفاءات، عنده هذا، ولكن الوقت قليل باش هو دابا الى انهزم راه غيقول لهم راه الوقت عندي قليل، غادي يلقاها مناسبة باش يدافع على راسو، وراه عنده الحق، لان خاصو وقت باش توجد فرقه وفريق وطني، خاص وقت ديال المدرب وديال la prospection des joueurs à l'étranger، بالاضافة الى اللاعبين المحليين اللي يقدروا يعزوا الفريق الوطني. le mot de cœur ديالك، ديال القلب. Le mot de cœur، كرة اليد c'est comme un virus، كي تبدا تحبو كيولي عندك في الاعماق ديالك، ولو ان الانسان يبعد 10 سنين، 20، 30 سنه، كيبقى عنده هذاك الحب ديال هذيك الكره طول الحياه. وكنتمنى ان الاصدقاء اللي غادي يشوفوا، الاصدقاء ديال كره اليد اللي غادي يشوفوا هاد la petite capsule، بحال الناس ديال وجده، الناس ديال مكناس، الناس ديال الفاتح، الناس ديال البريد، ديال الكوكاب، الناس القدام، يحاولوا يتجمعوا في شي une amicale ديال les anciens pour aider le handball national. on va pas dire بان غادي نعاونوا الناس ديال الجامعه، حنا غادي نعاونوا كره اليد المغربيه. هادوك راه دايزين بحال اللي دازوا قبل منهم، وخاصنا حنا نعاونوا هاد الكره ونرجعوها للمكانه ديالها.